صباح النور، صباح الورد. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وبالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا ديال اليوم. كي كتعرفوا اليوم ذكرى المولد النبوي الشريف، ونبداو النهار ديالنا يعني بالصلاة على نبينا الكريم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وكي شفتوا البنات، اول حاجة نضت كنوجد الفطور هنايا. الصراحة كاينه معانا اختي وصايبت، اصلا كنت الصراحة ما وجدتش شي حلوة انا هكا زعما للدار، كانت عندي، كنت خدمت غير شي كوموندات صافي، وداكشي شديت من هنا ومن هنا، داكشي اللي كيبقى من هنا ومن هنا صافي. قلت بلاش، ما كاين لاش عاد نعاود نخدم ليا انا وصافي. البنات كان عندي صابلي، كانت عندي شي غريبة، المهم شي حلوة مخلطه وصافي، حطيتها هنايا في هادو هكا اللي كيكونوا ديال الخشب. الصراحة الديكور ديالهم غزال البنات، زوينين في الحطه. وكانوا عندي كذلك شي مملحات تما بقاو ليا من شي commande هكا ديال فقيقصات بالزيتون والزعتر، فقيقصات بالحار، كاينين ديال الزيتون خضر، المهم مخلطين هكا. وكان هادشي اللي حطيت الصراحة احبيبه ديالي ديك ماشا. وكان هادشي هو اللي وجدت الصراحة الفطور. البارح في الليل نيت كنت وجدت الصراحة، صايبت البغرير، قلت باش غادي نفطروا به، وهو اللي سخنت هاد الصباح هذا. ودوبت شوية ديال الزبدة والعسل، حطيت شوية ديال الزيتون هكا كحل، زيتون خضر، شوية ديال الزيت بلديه، المهم داكشي اللي كان عندي في الدار. المهم حطيت بها هكا طبيله ديال الفطور، فطرنا بها وهذا ما كان. نخليكم البنات مع التتمة ديال الفيديو ومع شوية ديال الموسيقى حتى هي. راه بادية انا وقيلا تصوير. لا حبسي، نعاود عليها. نبدا. السلام عليكم البنات والدراري كذلك، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديال اليوم، وعواشر مبروكه. كنتمنى يعني الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا اللي غنصوروا لكم اليوم. النبوي الشريف. لا عرفت، راه ماشي زعما ماشي عيد، غير ذكرى المولد النبوي. كيحتفلوا غير بالعيد الصغير والعيد الكبير. لا، هو ما كيحتفلوش دابا زعما غير ديك الفرحه، زعما راه ماشي اننا دايرينو عيد. المهم ذكرى المولد شي حاجة اللي هي زوينة. المهم بنادم كيفرح هكا يعني، واخا حنا ما وجدتش الصراحة شي حاجة، غير بغيرير وحليوات وهذا. المهم الحمد لله على كل حال وصافي. عطينا شي كلمة. شنو نقول؟ سلم. عيد مولد نبوي الشريف للجميع. يا بابا يا بابا، هذا ما هبطش. ما عرفتش يكون صوني، عيط لي الا كان باقي يهبط. ومن بعد ما سالينا الفطور ديالنا كما شفتوا، نضت الصراحة كنبدل لبنتي حويجاتها، لبستها هاد الكتمه هادي. الصراحة كانت صيفطتها ليا لوسي مسكينه، صيفطات لها بزاف ديال البيسات، كنت بغيت نشاركهم معكم في واحد الفيديو. الساعة صافي بقيت ملهيه من هنا لهنا، صدقت ملبساهم ليها وصافي، قلت صافي هكا ملي لبسها هكا شي لبسه ولا هذا، وكانت هي اللي صيفطتها ليا نشاركها معكم. وهنا هاد الكتمه كذلك هي اللي صيفطتها ليا الصراحة، هي والسبرديله. وصيفطات كتمه اخرى، شي تريكو، سروال، المهم شي لبيسات زوينين. وصافي البنات لبستها بدلت ليها هنايا، كان غادي تخرج هي ويونس، غيمشي يضرب بها هكا شي دوير هكا في الصباح، تيكون الجو زوين. بين ما وجدنا الغدا وصافي هذا مكان. المهم قدت لها البيسه، مشط ليها الشعير، واخا راه ما تخلينيش نمشط ليها غير بالكشايف. نعمه دوري، نعمه ديري طريبيشه، ديري طريبيشه بالطريبيش باش تخرجي. يلا ديري طريبيشه ماما. هاي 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 هاي. طلعتي على بزاف. ومن بعد البنات المهم دزت انا ملي خرجت نعمه ويونس، دزت انا هنايا كنجمع كوزينه، رديت داكشي د الحلوة لبلاصتو، الفقيقصات لبلايصهم، طرفت هكا الكوزينة، ما غسلتش الماعن، المهم غير جمعتهم هكا في لافابو بين ما نصبت الغدا، بعدا رديته هو الاول عاد غادي نرجع ليهم. اختي كانت كتجمع ليا البيت وراكم عارفين الدار، وصافي انا جمعت داكشي ديالي هكا ومشيت درت. الصراحة بغينا تشهاه الصراحة يونس اللي قال لي بغيت كسكسو اليوم، صافي وقلنا نديرو كسكسو نتغداو به. ونخليكم مع تتمة ديال الفيديو، كذلك شوية ديال الموسيقى. وكان هذا هو الغدا ديالنا البنات كيف ما شفتوا. انا راه حطيت في الطبسيه حيتاش القصعه ديالتي الكبيرة تهرسات ليا، عندي غير وحده صغيرة، وقلت ما نحطش فيها يعني هكا حيتاش كاين حنايا بثلاثة ما نحطش فيها، هذا شوية كبير. وصافي سكيت اللوسي تا هو الطبسيل ديالو حيتاش كان عاد فايق، مازال ما بغاش يتغدى. وصافي البنات كان هذا هو الغدا ديالنا، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم الفيديو ديالنا ديال اليوم، ونكونوا شاركنا معكم يعني هكا كيفاش كندوزو هكا في العواشر، كيفاش يعني كيدوز النهار ديالنا. وكنتمنى لي اول مرة يشوف القناة ديالنا يشترك فيها، وخليو لنا البنات هكا التعاليق و les j'aime. وكنشكر كاع اللي الصراحة كيخليو لنا التعاليق ديما، الصراحة في اي فيديو كنحطوه كيخليو لنا التعاليق، بلا ما نذكر الاسماء لا ربما ننسى شي حد، ولكن كاع هذوك اللي كيخليو لنا التعاليق والله الا كيفرحونا، واخا كل فيديو كنلوحوه كيخليو لنا ولو تخلي لنا غير قليب، المهم كتحسي باللي راها متبعاك باللي. ونتلاقاو البنات ان شاء الله في فيديو اخر، وخليتكم على خير.